السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله يا جماعة بهذا الفيديو الجديد من موقع ابل العراق، وياكم ياسين الياس. طبعا اليوم عندنا برنامج كلش مميز وحلو، برنامج انستا followers، حبينا نشاركه وياكم. البرنامج ميزته يزيد متابعينك اللي بالانستغرام بالمئات او بالالاف، حسب انت ايش قد التعب اللي حتبذله. البرنامج مجاني، تقدر تنزله على ايبود، ايباد، ايفون، تقدر تنزله من App Store مثل ما قاعد تشوفون. نرجع التطبيق بعد ما تقوم تنزله نفتح التطبيق. او هاي واجهة التطبيق، يقول لك تسجيل دخول الانستغرام، او هاي جوا هاي الكلمة تقدر تسجيل دخول تلقائي، يعني من تفتح حسابك الانستغرام بعد ما يطلع. انا حشغل هاي الميزة، اذا كنت ما تريد تشغلها لا تشغلها، الرأي حيعود لك. نسوي تسجيل دخول الانستغرام. هسه احنا حنسجل دخول الانستغرام ونرجع لكم. هسه تم تسجيل دخول للحساب بنجاح، نسوي له موافق. مثل ما تشوفون هسه انا عندي 5 نقاط، بس انت من حتفتح حسابك بالبرنامج يمكن حتلقى يا 10 نقاط او 0، يعني ما اعرف، انا اتذكر 10 نقاط لان انا مستخدم البرنامج سابقا. المهم اذا لقيت 10 نقاط، مشي الفيديو، بس اذا ما لقيت تقدر تسوي متابعة، لازم 10 اشخاص تتابعهم يلا تسوي ترويج لحسابك حتى تحصل على كل متابع نقطة. مثلا هسه عندنا 5 نقاط، لازم نتابع 10 اشخاص. نت شوي ضعيف يمكن. المهم هسه صار عنده 14 نقطة، دا يحمل البرنامج شوي ضعيف، البرنامج عربي هو مبين يعني عربي. المهم هسه دا يحمل، وصلنا 14 نقطة. حتى نسوي ترويج لحسابنا مجرد نضغط على هذول 3 خطوط حينزل على صفحة، حسابنا الرسمي على الانستغرام، سوي له متابعة. هسه مثل ما تشوفون عندنا 3131، متابع، حتى عندنا 14 نقطة، فحيزيد لنا 14 شخص، يعني حيصير لنا تقريبا، 3145. نسوي ابدأ الترويج حتى يجونا متابعين. هسه قام يروج حسابنا، يعني قام يطلع حسابنا من الناس يقومون يتابعونه، وحتخلص هاي النقاط. تقدر تسوي له ايقاف، يعني توقف الترويج. واذا تريد تزيد نقاطك بدون ما تتابع الناس، او تقدر تشتري نقاط، اكثر شيء 25,000 نقطة ذهبية مقابل 49 دولار، يعني اسعار زينة بالنسبة للبرامج الأجنبية، بس هي أسعار صح شوية غالية، بس تقدر تشتروها. طبعا هذا الفيديو اللي عندنا، مشاركة بسيطة حبينا نشاركها وياكم بالنسبة لكثرة مستخدمين الانستغرام ويحاولون، يحصلون على متابعين أكثر. طبعا للتنويه هاي طريقة، رسمية، وحيجوك متابعين حقيقيين وعرب، يعني مو أجانب ووهميين، لا عرب، وإن شاء الله يتفاعلون حسب الشيء اللي أنت تريده. لا تنسى تزور مواقعنا الرسمية على الانترنت، موقعنا الرسمي دبليو دبليو دوت ابل عراق دوت تك، ومواقعنا اللوق على البيج او الجروب على فيسبوك وتويتر او انستغرام، لقيت حنخلي روابطهم بالوصف الفيديو. وسوي لايك للفيديو اذا عجبك الفيديو واستفادت منه، ولا كنت ما مشترك على قناتنا سوي اشتراك او سبسكرايب، نتمنى دعمكم لنا. تحياتنا، كان معكم ياسر ياسر من موقع ابل العراق.